ها اقول كلكم تعرفون الازمة حق الشعير اللي جت، اكيد ان مسكم من طرفها. كلكم زي حالاتنا، كلنا في الهوا سوا على ما قال. غليت اكياس الشعير وجففت بالمرة، وعودت تذكر مع العالم ولا تنشافي. أزمة في كل 6 شهور تحصل مرة، بس من عينين 6 شهورها تستافي. في مواني دولة خيراتها من ثرة، شرعها ما هوب مع هدي النبي متنافي، وارضها ما هيب مثل اسبانيا مخضرة، وقاعها من قل ما ينطر سماها حافي. لو تلج ضروس راعى الناقة المجترة، ما لقى له عود تلعب به هبوب السافي. المواشي هازلة والبادية منضرة، والبلبل هدها جور الزمان الجافي. عطشت سوق الشعير الشلة المغترة، وملت المستودعات من الشعير الصافي. كل تاجر حط له هندي يحسب الصرة، كل ما شاف له رجلي هز راسه. ما في ما في ما في يا بدو لو كان كبر الذرة، لين حتى نجبر الأرباع والأنصافي. والبدو لجل المواشي للعلف مضطرة، والشعير الخارجي ما له بديل شافي. جاك متعب حقين الصحراء، اعذروني على المداخلة البسيطة. جاك متعب يبتسم على القناة الحرة، وعرض الشاشة مجاهيمه وصبح لافي. قال لافي كيف حال ياك المسمرة، شايف وجهك طلع نوره وثوبك ضافي. قال عقبك غصت في الساحل وجبت الدرة، واكتشفت الكنز وأعلف حلالي وافي، وعاني عينت خيري وحالتي مسترة. قال عقبك غصت في الساحل وجبت الدرة، واكتشفت الكنز وأعلف حلالي وافي، عاني عينت خيري وحالتي مسترة. أشهد إن مكعب الوافي لوحده كافي. قلت حدتنا الليالي والسنين المرة، ولا وافي يا وجيه الخير شر خافي. المواشي قلت حدتنا الليالي والسنين المرة، ولا وافي يا وجيه الخير شر خافي. المواشي ما يبل تبودها المحترة، وافي وكافي سوا ومكعبات سنافي. صارت الأسعار مثل الكورة المفترة، كل مقفى الشوط الأصلي جد شوط إضافي. ارتفع سوق الخضار من الحسال البرة، وحط مال اسمنت من يحلم بمنزل دافي. يا وزير تجارة الدولة، يا وزير تجارة الدولة، حصيل الذرة صار من حظ البعير الهايج المتعافي. طارد لصوص البضايع واخذهم بالجرة، وصور اللي تمسك التصوير فوتوغرافي. دار دار وزنقة زنقة وحرة حرة، مثل ما قال العقيد معمر القذافي. سلامتك.